مبروك ألف مبروك يا قطر، مبروك عليك، العالم كله حب يحضر وحب يجيك يشوف الملاعب يلي شرفت العرب. الجزائر الغايبة والو ما تشاركش فيك، تهديلك هذه الغنية المتواضعة، تهنيك وتقولك برافو عليك. الله معاك معاك يا قطر، مليون تحية من الجزائر، جمهورنا يسلم عليك. هي هي هي. نشكر سمو الأمير تميم بن حمد على التسيير، وشعب القطري نحييه كبير وصغير. خمسة وخميسة وقطر ديما محروسة، يا مرحبا باللي جاي وفرتوا له كل التوفيق. مبروك ألف مبروك يا قطر، مبروك عليك، العالم كله حب يحضر وحب يجيك يشوف الملاعب يلي شرفت العرب. الجزائر الغايبة والو ما تشاركش فيك، تهديلك هذه الغنية المتواضعة، تهنيك وتقولك برافو عليك. الله معاك معاك يا قطر، مليون تحية من الجزائر، جمهورنا يسلم عليك. هي هي هي. الله معاك معاك يا قطر، مليون تحية من الجزائر. الله معاك معاك يا قطر، مليون تحية من الجزائر.